مستمعينا صباح الخير عليكم فإنما كنتوا كنجدوا ترحب دائما بكل مستمعي شادة مغاربة العالم وحتى الجالية العربية اللي كيسمعوا لنا كل نهار على www.shadafm.net أو بايما. مرحبا بالجميع في يوم الثلاثاء اللي كنتمناو يكون يوم موفق للكل. إذا البداية دائما كتكون من خلال برنامجكم شادة الأسرة في فقرة صحتك أهم. اليوم تحضر معنا سعاد هاشمي اللي هي متخصصة في الترويض الطبي والفيزيائي. غنتكلموا على حاجة اللي كتهمنا الجميع وربما كتخلي النهار ديالنا يدوز مزيان أو لا، اللي هي الوضعيات الصحيه او الصحيحه ديال النوم ديالنا او النعاس ديالنا. فللاسئله ديالكم كلها يمكن لكم تواصلوا معنا على 0522 36 10 36 او 36 0536. وكيف العاده من بعد كنمشي انا وياكم وسناء كذلك باش نستقبلوا هذه المره مكالمات كل حدقات والحدقين، الناس اللي كيوجدوا الشهوات واللي كيوجدوا من دابا الحداقه ديال شهر رمضان يقدروا يتواصلوا معنا دائما. ارقامنا راه الاشاره 0522 36 10 36 او 36 0536. وكنختموها دائما بوصفات طبيعيه كتخص الجمال ديال البشره او الشعر ديالنا. اما دابا نمشيو الاولى فقراتنا صحتك اهم دابا في شادة الاسره على شادة FM. كيف قلت في البدايه ففي صحتك اهم اليوم كتحضر معنا سعاد هاشمي اللي هي متخصصه في الترويض الطبي والفيزيائي. صباح النور. صباح الخير. لاباس عليك؟ صباح الخير مستمعين. الحمد لله. ودابا بدا من عند رشيد في الوضعيات الاسئله وي في الوضعيات لان شي حاجه اللي هي مهمه. وكيف قلت ان الطريقه ديالنا ديال النوم هي كتخلينا كيفاش غنكونوا في الصباح. فالانسان اللي ما كينعش مزيان ما كيدوش النهار مزيان لان كيقول لك يا اما نط مشكرف معنز ما نعش مزيان فقط شحال من مره في الليل ما عرفتش السبب علاش وقت. هذه كل اسئله كنطرحوها على نفوسنا. احنا كل واحد عنده النعسه ديالو كيف اللي كيرتاح فيها والصحيه او لا الله اعلم غنشوفوا من خلالك. انا عندي نعسه كيف قلت لك استعداد للانطلاق هذا كل واحد والنعسه ديالو سبحان الله. سي فغي احنا كنسمعوا احسن نعسه واللي خاصها فريمون كل شيء يديرها هي النعسه على اليمين. وي هذه هي اللي كنقولوا انا خاصها دير. مي شنو الصحي او لا اليوم غنعرفوا معك سعاد. واكيد كل مستمع ومستمعات اللي هما باغيين يسولوا واش الوضعيات ديالهم ديال النوم والصحيه او لا يقدروا يتواصلوا معنا دائما على 0522 36 10 36 او 36 0536. كنستقبلوا المكالمات ديالكم. منين نبداو؟ غادي نبداو كيف ما قلتي نعاودوا ناكدوا على ان الوضعيه النوم هي واحد الحاجه مهمه وحنا خصنا نعرفوا بان كندوزو الثلث ديال حياتنا في النعاس. نعم. دونك فريمون الوضعيه النوم وكنقولوا ما كنشبعوش الناس ما كنشبعوش الثلث ديال حياتنا. فالوضعيه النوم ديالنا كتاثر على الصحه ديالنا من الدماغ حتى لي زانتيستان. نعم. فريمون يفو سافوار. فكيف ما قلتي كتبقى احسن وضعيه النوم هي كل الوضعيه اللي كتكون ادابتي باغ كل واحد فينا. الوضعيه اللي كيرتاح فيها كل واحد فينا اللي كينعس فيها دغيا واللي كيفيق منها مرتاح بدون الم. نعم. داكوغ. دونك حنا الا نعسنا 7 و 8 سوايع وفقنا وحنا كنحسوا براسنا ماشي تلهيه فهنا فريمون خصنا نراجعوا الوضعيه النوم ديالنا ونشوفها واش هي ديك. الوضعيه النوم الصحيحه فيزيولوجيكمون هي اللي كتخلي الراس مع الظهر اليني. هي اللي ما كتخليش لينا تشنجات العضلات، يعني ما تكونيش ناعسه والعضلات ديالك مزيرين في شي بوزيسيون مزيرين. داكوغ. الوضعيه النوم الصحيحه هي اللي كتحيدينا لي طونسيون وخصوصا في العنق وفي تحت الظهر. دونك هذا فريمون فيزيولوجيك. شنو هي الوضعيه النوم الصحيحه؟ عرفتي دابا باش ديرها خاصها عمليه حسابيه باش انك تقاد يعني انا عاد غادي العنق ديالك فقرات العنق مع فقرات الظهر انها تكون مستويه. فوالا هذا سي فريمون برينسيبال تكون اليني. دونك حنا في كل وضعيه غنعطي كلكو زاستيس كيفاش انك توصلي ان ديك الوضعيه تكون بهذه الطريقه هذه. حنا ما خصناش نعسو حنا مثلا يعني متنيين بزاف لو كور كله متني وما نعسوش لو كور كله طوندو. نعم. كيبقى لنا مثلا لو شوا ديال لو لي والمخده حتى هما مهمين بزاف باش يكون النوم ديالنا مزيان ونفيقوا حنا كيف ما قلتي مرتاحين بدون الم. باش نختاروا لو لي ديالنا. الوغ لو لي ما خصوش يكون قاصح بزاف. نعم. وما خصوش يكون رطب بزاف كيتسمى لي فيرم. دونك دابا راه موجودين بين وبين يعني ما يكونش عند الاختصاصي اللي كيبيعوا لي راه كاين عندهم سي لي اللي عندهم ان سوتيان دو فيرموتي. يعني ملي كتنعسي عليهم العمود الفقري ديالك تيبقى
مستوي مقاد ما تيهواش ظهرك ما تيتحفرش فوالا. هذه اول حاجه. ثاني حاجه اللي كيحترم لا مورفولوجي ديالنا. كاين واحد اللي دابا كيتسموا لي ا ميموار دو فورم، سي دي ماتلا ا ميموار دو فورم موجودين كيتباعوا. هادو تيمشيو على حساب لا مورفولوجي ديال كل واحد، الشكل او لا طاي ديال كل شخص كل واحد والوضعيه النوم ديالو. فكيدير هذاك الماتلا كيدير اون ميموار على حسب كيفاش انت كتنعسي وكيفاش لا مورفولوجي ديالك، وكيبقى معاك بها ما كيهوى ما كيتحفر ما والو. هادو موجودين في الاسواق. هذه اول حاجه. حنا ملي نختاروا الماطله ديالنا ديما نختاروا ان ماطله اللي يكون فايت لا طاي ديالنا، يعني لا لارجور ديالنا يكون لا لونغور ديالنا يكون فايته بواحد 10 سنتيم، ولا لارجور تكون يعني العرض يكون اكبر ما يمكن. نشريو ماطله اللي العرض ديالو طول يكون فايت الطول ديالنا ب 10 والعرض يكون اكبر ما ممكن باش فين ما تحركنا او بالنسبه للزوجين يكون عندهم اسيد ديال. دونك هذه اول حاجه اكزاكتومون. بالنسبه للمخده حتى هي خصها تكون فيرم كما قلنا، ماشي كتهوى وماشي قاصحه، ما يلا شي شويه انها تكون رطبه. اهم حاجه في المخده هي الحجم ديالها. الحجم ديال المخده خصو يكون كيغطي لنا المنطقه ما بين الاذن والكتف. يعني كاين بعض الناس اللي مثلا اللي عندهم دي بروبليم د العنق، هذاك نقول لهم غتعبروا ديك المنطقه ما بين كتفك وعنقك او الاذن ديالك وتمشي تشري مخده اللي كافيه باش تعمر لنا ديك المنطقه. داكوغ. وتكون مخده اللي حتى هي تكون واسعه باش الا تقلبنا، الا كنا سورتو بالنسبه للناس اللي كيتقلبوا بزاف كيتحركوا بزاف، يبقى الراس ديما تحت المخده ديالنا، يبقى مانتوني بالمخده ديالنا، يعني من الودن حتى لهنا حتى الكتف. فوالا هذيك البلاصه فريمون ناخذوا مخده اللي كتعمر ديك البلاصه، سواء نقصنا على ظهرنا او نقصنا على جنبنا، خصها تكون معمره لينا ديك المنطقه. داكوغ. دونك هادو هما النقط الاساسيه ملي نبغوا نختاروا المخده ونختاروا الماطله. يعني بحال الناس مثلا بين قوسين ملي كيمشيو يشريو الخروف كنبداو نقيسوا نقلبوا اكزاكت. دابا الماطله خاصنا نقلبوا المخده فوالا، لان الوضع النوم فريمون كتاثر بزاف على النهار ديالنا كيفاش غادي يدوز ولا الصحه ديالنا كيفاش كتكون. داكوغ. لان الا ما نعسناش مزيان كنوضوا مخربقين، دونك حتى المردود ديالنا المهني ما كيكونش مقاد وما تيكونش عندنا اسي دو تونيس، يعني كنكونوا في عيانين دبلانين كيف ما كنقولوا، ما عندناش لا فورس باش ندوزوا لا جورني ديالنا اون بلان فورم. فريمون الوضعيه ديال النوم هي مهمه بزاف بالنسبه للناس اللي ما كينعسوش مزيان، خصهم يراجعوا الوضعيه ويعاودوا يبدلوها. على دقيبه خاصنا كنا نراجعوا، انا بعد اول المراجعين لان فريمون الناس اللي كندير ما اكزاكتومون سي تري صحيه بالمره. يعني انا هذه كنعترف دونك عرفتي غير صحيه. نحاولوا نعالجوا شي شويه. ما عرفتش كنحاول نلقى الراحه ديالي، ولكن في الاخر كتنوض انك فريمون ما مقادش. دونك فوالا، دونك ما كتنعسيش في وضعيه مزيانه، بما انك كتنوضي ما مرتاحاش، دونك الوضعيه النوم ديالك ماشي مزيانه. دونك ابخي غادي نهضروا على الوضعيات دابا ديالنا. دونك الناس اللي كيسمعونا يقدروا يتواصلوا معنا دائما على 0522 36 10 36 او 36 05 36 باش نقادوا الوضعيات ديال النوم ديالنا، وخاصه الوليدات لان هما اللي دغيا كيقدروا يتادابطاو واحد شويه. علاش؟ لان كيكون باقي صغير، وكنشوفوا بعض الامهات اللي كتقول لك ولدي انا تيتجمع كله تيتكمش كله كيرتاح كينعس بديك الطريقه. كي كتقول لك لا كيبغيني يتفرد رجلو مزيان، كل كتقول لك لا راه كيدور. يعني الوليدات كنشوفونا بعض المرات فريمون كتحطيه راسو على اليمين كتلقيه هو راسو في الجهه الاخرى، اولا كيدور كيقول لك المهم انه نعس. يعني حنا كنمشيو نراعيو ان فريمون الولد ديالنا اولا البنت ديالنا نعسات. غنشوفوا هذه الوضعيات كلها من خلالك، وكذلك من خلال التواصل المستمعين والمستمعات دائما على الارقام ديالنا 0522 36 10 36 او 36 05 36. اشنو هي الوضعيه الاولى اللي صحيه؟ فوالا الوضعيه الاولى اللي صحيه، يعني اكثر وضعيه منصح بها هي الوضعيه على الظهر. والظهر كيسحبني باللي الوضعيه على الظهر من الوضعيات الخاطئه، يعني ما خاصهاش تكون. لا الظهر والجنب. الوضعيه الخطيره هي اللي على البطن. هي اللي على البطن. من الظهر والجنب كيبقاو وضعيات مزيانين. الوضعيه الظهر هي يعني ستاتيستيكمون فهي الوضعيه الثانيه لا بلوز ادابتي عند الناس. يعني اول وضعيه هي الجنب، اكثر الناس كينيو على الجنب وكتبعها على الظهر وعاد كتبعها على البطن. نعم نشوفوا الوضعيات، حنا عرفنا جنب ظهر بطن، ولكن كل وحده كيفاش خاصها تكون. ناخذ مكالمه مستمعين دائما الا سمحتي على 0522 36 10 36 او 36 05 36. ايوب من الرباط، صباح النور.
للاسف انقطعت المكالمات ديال ايوب، لكن دائما كننتظروا مكالماتكم على 0522 36 10 36 او 36 0536. نبداو بالوضعيات على الجنب. الوغ الوضعيه على الجنب الجنبين بجوج مزيان. هي من الافضل ان كل مره تبدل الجنب، هذا ممتاز. الافضل باش ما كيكونوش ضغوطات على العضلات ولا لي زارتيكولاسيون. كتبقى الوضعيه اليمين او اليسار شكون فيهم اليمين مزيانه، اليسار خصوصا بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم داك لو ريفلو غاستريك، داك لو رومونتي داسيد، من الافضل ينقصوا على اليسار بين قوسين دوك التكريعه ودوك اللي فوالا كيطلع لهم داك كيف ما تنقولوا لاسيديتي الحموضه اكزاكتومون، ينقصوا على اليسار لان هنا المائده كتكون تحت لوزوفاج، فلا غرافيتي كتخلي داك لو رومونتي د لاسيديتي بعيده. دونك من الافضل سينو اليمين حتى هو بيان سور مزيان، ومن الافضل اننا كل مره نقصوا على جنب، ما نبقاوش الضغوطات تكون على جنب واحد. هذه اول حاجه. الوضعيه الجنب كنصحوا بها لا فام اونسانت، لا فام اونسانت تنقص على الجنب اليسار. نعم داكوغ. وكنصحوا بها الناس اللي كيشخروا حتى هما ينقصوا على الجنب ديالهم الافضل. نعم. هذه وضعيه كتبقى كيف ما قلت مزيانه، مي الى بعد المدى سورتو الا ما كناش كنبدلوا الجنب كتقدر تعطينا الم في الرقبه الا ما حصرناش هذه المعايير اللي غادي نقول لك دابا. نعم. دونك اجي نذكروا بعدا سعاد. وي. دونك الوضعيات اللي قلنا مزيانين، الاولى هي على الجنبين سواء اليمين او اليسار. قلنا الناس اللي عندهم الحموضه وغيرهم، يعني داك اللي كطلع لهم الحموضه حنا كنقولوا من الاحسن ينعسوا على اليسار لان المعده كتكون لتحت، يعني دونك ما كتوصلش لا غرافيتي كتخلي داك الغومونتي د الحموضه بعيده. السيده الحامل حتى هي من الاحسن انها تنعس على جنبها، واخا مسكين الله يحسن العوان ما كتعرفش كيفاش تنعس كاع بعض المرات. السيده الحامل كيفاش غتنعس على جنبها اليسار لنفس السبب ان باش ما تكونش عندها داك الحموضه كتطلع، وباش لونفون يحيت على اليمين بحال هذاك لو بيبي كيضغط ليها على لا سيركولاسيون ديال السون. دونك من الاحسن على اليسار ديالها وتسرح الرجل اليسريه ديالها وتني الرجل اليمينيه ديالها وتقبط مخده. فوالا تنعس على اليسار، تسرح الجهه الرجل اليسريه وتني الرجل اليمينيه ودير واحد المخده بين الفخذين باش تحط عليها البطن ديالها يرتاح. داكوغ. دونك اليمينيه متنيه تحت البطن والبطن يكون محطوط على واحد المخده اللي بين الفخذين ديالها. دونك كاع السيدات الحوامل خاصهم يعرفوا الوضعيه ديال النوم المريحه لهم هي على الجنب ديالهم اليسار. ثاني شيء ان الناس اللي كيشخروا تا هما ينعسوا على الجنب. لا خلينا دابا في الحاملات دابا باش نمشيو خطوه خطوه. دونك تسرح رجلها اليسار فوالا تني اليمين تحت البطن ديالها فوالا ودير مخده ما بين الفخذين باش كتهز لها شويه الكريشه اكزاكتومون. ممتاز. هذه السيدات الحوامل باش تنعسوا مرتاحين والتتيلات ديالكم يكون مرتاح. اكزاكتومون. مازال نرجعوا نشوفوا الناس اللي عندهم مشكل ديال الشخير، وهنا كنعرفوا ان كاين بزاف الناس عندهم مشاكل في الانف ديالهم اولا في التنفس وفريمون كينعسوا وكيتحرجوا من هذه المساله سيرتو الا باتوا عند شي حد. دونك حنا نعطيهم الوضعيه الصحيحه باش على الاقل تقلال اولا تحيد هذا الشخير هذا من خلالك سعاد هاشمي اللي انت متخصصه في الترويض الطبي والفيزيائي. اذا الموضوع ديالنا مهم جدا لكل مستمع ومستمعات يقدروا يتواصلوا معنا دائما على 0522 36 10 36 او 36 0536. غنرجعوا لكم بعد ما نسمعوا اليسا حب بكل حياتي على شاده. خليكم معنا ما تمشيو فين. مازال فقرة صحتك أهم ومازال كتحضر معنا سعاد هاشمي اللي متخصصة في الترويض الطبي والفيزيائي. كنتكلموا على الوضعية الصحيحة للنوم. شفنا أن كاين واحد التراتبية أو تقسيم اللي هي الوضعيات على الجنب هي أحسن على الجنب وعلى الظهر، بين وبين او الاسوء هي النعس على البطن. ماشي بين وبين الاسوء على البطن. دونك بدايه شفنا كذلك حتى الوضعيه ديال السيده الحامل شنو الاحسن لها، ان هي الوضعيه على الجنب ديالها يمين او لا قلتي اليسار لان باش الحامل وكذلك انها تتسرح الرجل اليسرى او كتني الرجل اليمنى وخاصها دير واحد المخده بين الفخذين باش كتهز البطن ديالها. دونك هذا ممتاز بالنسبه للسيده الحامل. الناس اللي تيشخروا الوغ بالنسبه للناس اللي كيشخروا ولا حتى اي واحد كينعس على الجنب ديالو، شنو هما الحوايج اللي خصو يرد لهم البال في لا بوزيسيون على الجنب ديالو. اول حاجه المخده، اختيار المخده مهم بزاف في هذه الحاله لان خصها تكون المخده كيف ما قلت لك كنعاود ناكد في هذه الحاله بالضبط اكثر هي انها كتعمر ديك المنطقه ما بين الكتف والاذن. الناس يمشيو كنقول الناس عبروا ديك المنطقه حيت كل واحد ماشي بحال الناس كاملين. دونك يعبروها ويمشيو ياخذوا مخده اللي عندها حجم اللي كيعمر ديك المنطقه. وكاين مخدات اخرين بالنسبه خصوصا الناس اللي عندهم الام اللي عندهم ديجا ان بروبليم في الرقبه ديالهم. كاين مخدات ارغونوميك خاصين بلوكو تيكون عندهم واحد الحفره ديال الراس وواحد دو سوتيان في الرقبه كيهز العنق. فوالا هادو مخدات اللي كاينين موجودين. الناس على جنبهم المخده مهمه بزاف
في الوضعيه النوم ديالهم باش تعطيهم الراحه ديال الرقبه. مخده اللي كتهز الراس ما تهزوش بزاف وما يكونش هابط، يعني مخده اللي فاش نحطوا راسنا يكون اليني مع العنق ديالنا ومع العمود الفقري كيف بيان سور، مع العمود الفقري كامل من العنق حتى لتحت، يعني الراس يكون اليني مع العمود الفقري من الرقبه حتى اللوبه. داكوغ، دونك المخده مهمه بزاف في هذه الحاله. مخده كما قلت لك كتعمر ديك المنطقه مزيان، مخده اللي كتهز لاطيط على اساس انه يكون مقاد مع العمود الفقري. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه نديروا مثلا الا كنا غنقصوا واحد المده قصيره يمكن نديروا واحد المخده صغيره تحت الساقين ديالنا باش نقصوا من لي طونسيون في لو با ديال الظهر ديالنا. نديروا مخده ايضا رقيقه ما بين الركابي ديالنا، داكوغ، ما بين الركابي ديالنا باش نقصوا كما قلت شويه دوك لي طونسيون على الاسفل ديال الظهر، وفي نفس الوقت ما يكونوش الركبتين ديالنا ما نحطوش وحده فوق وحده، يبقاو كيكون داك الاحتكاك ما بين العظمان ديال الركبتين بجوج. دونك نديروا مخده رقيقه ما بين الركبتين، داكوغ. دونك هذه سورتو هادو هما اهم حوايج اللي خصنا نردوا ليهم البال فاش ننعسوا على الجنب ديالنا. نحاولوا ما نتنيوش بزاف الركبتين والوركين ديالنا، نتنيوهم غير شي شويه، لان ديك التنيه بزاف بحال كدير دي زيتيغمون في وسط المفاصل ديالنا وكتعطينا الام من بعد. الوغ يدينا ما نخشيوهاش تحت المخده وتحت راسنا ملي نكونوا ناعسين على جنبنا، لان هادشي كيقدر يعطينا من بعد الام في الكتفين، فيدينا تكون مطلوقه. كيمكن لنا مثلا نديروا الذراع ديالنا، كاين كيحط يد وكيسرح يد وكيقلب بهم هكا ملي كيقلب تيتقلب في الفراش ديالو، يعني فين كيحط يد، يعني كيحطها ديما تحت الراس ديالو. لا ما نحطوش يدينا تحت راسنا نهائيا، لان كما قلت هادشي كيعطينا الم في الكتف من بعد. يدينا يمكننا نديروا بحال دابا يدينا مسرحه بواحد الطريقه افقيه فوق شي مخده قبلت راسنا، ونديروا يدينا مسرحه بواحد الطريقه افقيه اللي ما نعليوش بزاف، ما تفوتش لمستوى الوجه، تكون في واحد العلو بحال المستوى ديال الوجه. نعم، مازال نشوفوا الوضعيات الاخرى ونشوفوا كذلك باش هكا المستمعين والمستمعات اللي كيسمعونا كل واحد فينا يصحح الوضعيه ديالو، لان كيف قلنا النوم هو الاساس ديالنا ديال النهار كامل. هادشي كامل بعد ما غنسمعوا حاتم إدار ساعه سعيده على شاده. خليكم معنا ما تمشيو فينا. مازال دائما فقره صحتك اهم، مازال حاضر معنا سعاد هاشمي اللي هي متخصصه في الترويض الطبي والفيزيائي. كنتكلموا على الوضعيه الصحيحه للنوم ديالنا باش يدوز نهارنا مزيان. دونك شفنا اول وضعيه قلنا كتنفع للجميع، وخاصه الناس اللي عندهم يعني ديك الحموضه اللي كتطلع دائما الجنب ديالهم اليسار، السيده الحامل الجنب اليسار. بالنسبه للناس اللي كيشخروا او غير الجنبين ماشي بجوج ماشي مشكل، غير احترموا الاشياء اللي ذكرنا. دونك نمشيو للوضعيه الثانيه على الظهر. داك على الوضعيه على الظهر هي كتبقى وضعيه اذا اللي منصوح بها اللي مزيانه بيان سور، مع شي حوايج اللي خصنا نردوا لهم البال. هي وضعيه بالنسبه للعائلات مزيانه، عرفتي علاش؟ لان ما كتخليش التجاعيد يتكونوا لان ما كتنعش على وجهك. دونك ليغيغاسيون ديال لابو ديال الوجه كتبقى زوينه بوندون توت لا نوي. دونك فريمون كتساهم على المدى البعيد باش كيكونوش التجاعيد في الوجه ديالنا. دونك فريمون وضعيه منصح بها بزاف ديال الظهر. دونك السيده اللي بغات تبقى ديما شباب تنعس على ظهرها، بالاضافه لعينيه بالبشره ديالها تنعس على الظهر ديالها. نمشيو ناخذوا مكالمات على 0522 36 10 36 او 36 0536. كنزه من الدار البيضاء، صباح النور. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا لاله. لاله جميله، لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يحفظك. شكرا لك وشكرا للدكتوره الضيفه الكريمه، الله يبارك فيك. وشكرا لكم المستمعين والشدويين. شكرا، الله يحفظك. معك كنزه من الدار البيضاء حي مرحبا لاله، تفضلي. عندي ليها واحد السؤال، الله يطول ليها العمر ويخليها لينا. عندنا بنياتنا وبغينا غير نعرفوا هذا الشيء اللي كتقول تبارك الله، راه حنا استفدنا منها. شكرا. ما كناش عارفين كيفاش غنعسوا هذه، حنا استفدنا منها، الله يرحم لها الوالدين. غير بغيت نسولها السؤال، ان كنسمع اللي البنيتات بحال هكا دابا اللي كيكونوا باقيين صغار شويه من 17 عام والفوق كينعسوا على الكرش ديالهم، واش بصح معرضين للسرطان الثدي؟ الله يرحم لها الوالدين. نعم. تعطينا هذا الشيء اللي قلت لها دابا، هذه شي نصيحه. وواحد الفكره زوينه قالتها لينا، وانا بصح نيت كاينه، انا جربتها كاينه. الانسان اللي كيكون فيه الشخير وكينعس على الجنب اليسار سبحان الله العظيم ما كيبقاش يشخر. هذه فكره زوينه وشكرا لكم وسمحوا لي. شكرا لك بزاف كنزه من الدار البيضاء على التواصل ديالك، واكيد مرحبا بالاسئله ديال الجميع على 0522 36 10 36 او 36 05 36. دونك حلقه كنصحوا بها الاخطاء
وكنضحضوا بها الاقاويل ربما اللي كتكون خاطئه، واكيد غنمشيو في الوضعيات الاصح باش اننا حتى حنا نتادبطوا معها وحتى حنا تكون عندنا وضعيه نوم صحيه اللي تخلينا على النهار مزيان. دونك الوضعيه على الظهر هي الانسب، وخاصه النساء اللي يبغوا يحافظوا على شباب البشره ديالهم وما يكونوش تجاعيد مبكره او لا شي حاجه. ممتاز. الوغ الوضعيه على الظهر كيف ما قلت منصوح بها مزيانه. الحوايج اللي خصنا نردوا لهم بال في هذه الوضعيه، بيان سور الاختيار ديال السرير خصو يكون سرير اللي ما يكونش قصح بزاف باش ما يعطيناش الم في العضلات. الوغ كيفاش خلينا ننعسوا في هذه الوضعيه؟ ملي غنعسوا على ظهرنا اهم حاجه غنعاود نرجع للمخده. المخده خصها تكون مخده اللي كتعمر لنا ديك المنطقه العنق ما بين الاذن والكتف. لا حنا ناسين على ظهرنا دابا. هذا شنو خاصها تعمر لينا منين؟ هذيك الخويه ديال العنق، غير الخويه ديال العنق يكون ان سوتيان ديال الخويه ديال العنق. دونك تكون مرفوعه شويه، وتكون مرفوعه على اساس ان الراس يكون اليني مع العمود الفقري. ممتاز. توجور دونك هذه الناس اللي كينعسوا على الظهر ديالهم. على ظهرهم ما يديروش مخده عاليه اللي راسهم يكون غادي للفوق بزاف للقدام، وبيان سور ما يكونش حاني، يكون الراس اليني مع العمود الفقري، ومخده اللي عندها ان سوتيان في ذاك لو كرو، في ديك الخويه ديال العنق، يعني معمره ديك الخويه ديال العنق. داكوغ. ممتاز. هذه المخده. غناخذوا المكالمه ديال نعيمه من الدار البيضاء ونرجعوا نكملوا الموضوع. نعيمه صباح النور. صباح النور حبيبتي، كبيره لاباس؟ الحمد لله ربي يحفظك. تفضلي لاله. علينا وعليكم الصحه والسلامه. اختي انا ما كنعسش مزيان. كنعس وكنبقى نحس بحال ولا هضر شي واحد واقع يهضر بشويه كنسمعوا فيبرا التليفون كنسمعوا، وعندي يعني ما كنعسش مزيان. اي صوت كيقلقك ياك؟ اي صوت كيقلقني. كنت كنشرب الدواء ديال هذا ديال النعاس. ولا كينعسني بزاف وقطعته. ودابا كنعس انا على اليمين. جنب اليمين؟ كترتاح في النعسه ديالك؟ كنرتاح في الارض وما يكون حدايا حتى واحد. الارض. اذا كان حدايا شي حد كنزعج، ما كنعسش مزيان اذا كان حدايا شي حد. وما كنعسش على اليسار حيت عندي مشكل في القلب. اذا نعست على اليسار ما نطولش واحد شويه وكيضرني القلب نغير. نعم. دونك انت شنو كيضيقك؟ واش كتنوضي الصباح كتخير عظامك ضارينك شي حاجه من هذا القبيل، او لا كتحسي براسك انك مزيانه نعستي مزيان؟ لا كنحس راسي عيانه. اذا كان حدايا شي حد نعس بوحدي كنبقى عارف عاديه. نعم واضح ناسي بوحدك. شكرا نعيمه بزاف على السؤال ديالك. كاين بزاف فريمون اللي كيتضايقوا، وكاين بزاف اللي الوضعيه ديال الارض كتريحهم. كتبقى الناس على الارض نيشان راه كيبقى قاصح شي شويه، يعني مع الوقت يعطينا الم في العضلات ديالنا وفي المفاصل. يعني خاصها فريمون يكون شي حاجه اللي فوالا يفوت نرتبوا هذيك الوضعيه، لان كيف ما قلت حنا خصنا نعسوا على يعني مطلع ما يكونش قاصح وما يكونش رطب. نعم. تيكون فارم، فالارض كتولي حنا في القاصح بزاف. دونك فريمون ماشي ضروري انها تنعس على الارض. حنا ما نجاوبوا على الاسئله ديالهم، بغينا نكملوا دائما الوضعيات. دائما على حنا كنهضروا على الدار. الوغ هضرنا على المخده. الناس اللي عندهم مثلا خصوصا الم في اسفل الظهر، ولا حتى اللي ما عندهمش الم، باش ما يكونش الالم غنديروا واحد لو بيتي كوسان تحت الركبتين ديالنا. حنا ناتي على ظهرنا. الوغ بيتي كوسان تحت الركبتين باش نقصوا دوك لي طونسيون، باش الظهر ما يكونش اتيري تحتهم، غير ان بوتي تحت الركبتين. لان الا نعستي على ظهرك ورجليك مسرحين 100% سي با بيان لو با دو دو. الاسفل الظهر كيكون طوندو، ما تيكونش مرتاح، فكيعطينا الم. فكنديروا مخده تحت الركبتين باش نرخيو داك لا طونسيون في اسفل الظهر. ممتاز. دونك هذه ثاني حاجه خصنا نردوا ليها البال. وملي نعسوا على ظهرنا نحاولوا نفرقوا رجلينا ويدينا شي شويه، ما نعسوش ويدينا ورجلينا مجموعين، باش لو بوا ديال الجسم ديالنا يكون مفرق على الكور، ماشي مجموعه في بلاصه وحده. داكور. دونك هذه ثالث حاجه اللي نردوا ليها البال. مثلا كيمكننا الناس اللي عندهم الغفلو غاستريك، ايضا داك الحموضه وكينعسوا على ظهرهم، يهزوا شي شويه لا تيت دو لي، داك الفوقاني ديال الناموسيه يكون مهزوز شي شويه. نعم. سواء غادي يديروا شي سيبور تحت الناموسيه بحال الميل، فوالا مهزوز الفوق الناموسيه فين كان راه ديالو مهزوز على الرجلين، فوالا بحال هو راسو مهزوز شي شويه على رجليه في لابوزيسيون باش ما يبقاش طلع ديك الحموضه، باش الحموضه ما تطلعش. بالنسبه للناس اللي كيتخنق لهم نيفهم حتى هما، مثلا بالنسبه للناس اللي عندهم الم في الراس، هادو ينعسوا الا كانوا كينعسوا على ظهرهم يهزوا لا تيت دو لي شي شويه، ينعسوا ديما لا تيت دو لي مهزوزه. داكور. دونك هذه اهم النقاط اللي خصنا نردوا البال في النعاس على الظهر. هي كيف ما قلت المخده اللي هي اساسيه، نديروا ان كوسان تحت الركابي ديالنا ونعسوا يدينا ورجلينا ايكارتي شي شويه باش نفرقوا لو بو دو كور على الجسم. ودائما نعاود الراس يكون شويه مهزوز على الراس، يكون مهزوز، يكون اليني مهزوز بواحد لا فاسون اللي يكون
مقاد مع العمود الفقري. دونك هادشي خاصنا العبارات، خاص شي واحد يخبط معنا في الاول هذيك الساعه فو اجوستي هادشي، لان هادشي راه الدوام راه حنا نعاس فهمتي، سولد حياتنا كما قلت لك تدوز في الناس في هذا الدوام، ماشي لان فريمون 8 سوايع 7 سوايع ولا شحال من ناس. لان غير انا من طبيعه اختصاصاتي راه كيجيو عندي الناس اللي عندهم مشاكل بزاف في ظهرهم وفي العنق ديالهم وحتى في المفاصل ديالهم عامه ولا الالم ديال العضلات. فاول حاجه كنراجع معاهم هي لا بوزيسيون الناس فهمتي، فريمون الا كانت ما عندوش مخده مزيانه ولا كانت لا بوزيسيون ديالهم ماشي مزيانه فواخا ياخذ لو تريتمون كيرجع داك الالم. نعم. فضروري خصهم يراجعوا لا بوزيسيون الناس. نعم. غنمشيو للوضعيه اللي هي اسوء وضعيه اللي هي النوم على البطن. كاين بزاف الناس كينعسوا عليها. غير ناخذ المكالمه ديال سعيده من الدار البيضاء. صباح النور. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. لاله مرحبا. الله يخليك، بغيت نسول الدكتوره. تفضلي. على حساب النوم اش الواحد ملي كيبغي ينعس يدير زدي في راسو، لان سمعت بان ما مزيانش ديري زدي في راسك بالليل كينعسه وتقاشر حتى هما في رجليك. هذا هو السؤال ديالي، ومبروك عليكم العواشر ديال العيد ديال رمضان. ان شاء الله عواشرك مبروكه سعيده. مشكوره على السؤال ديالك. قلت لك اليوم راه ديال فريمون شي عادات اللي حنا تنديروهم، يعني ديك الشدات الزيف على راسنا، التقاشر اللي كنسمعوا بزاف ديريهم ما ديريهمش. غنشوفوا واش صحي ولا لا. نشوفوا معاك الا عندك معلومه علاش لا. سعاد غير هو نمشيو للوضعيه الاسوء. وي الوضعيه الاسوء على البطن، فهذه وضعيه غير منصوح بها زعما في جميع الحالات. الانسان اللي كينعس البطن ديالو خصو يحاول يبدل بوزيسيون ديالو ضروري. كيرتاح. ياك حنا كنقولوا وضعيه خاصك تكون مرتاح. لا مي هذه وضعيه ما فيها حتى شي حاجه مزيانه، يعني الحوايج يعني المشاكل الصحيه اللي كتعطي اكبر انك ترتاح فيها، وما يمكنش تكون كترتاح فيها غير ولفتيها بوتيتر الفو لا شونجي. اجي نعطيو ربما المشاكل اللي كدير الوضعيه المشاكل فوالا باش كنخافوا باش كنبقاوش نديروها باش نزيد خلا باش ما نبقاش نديروها. الوغ الميز اون طونسيون يعني تشنجات وتوترات في عضلات الابتلاع في القصبه الهوائيه، القفص الصدري ديالنا تيكون مزير، دوكو ما كتكونش لا ريسبيراسيون ديالنا مزيانه. حنا نعسنا على كرشنا اوتوماتيكمون عنقنا كيكون داير الجهه هذه بيان سور افيك لو طون، لان الفقرات كيكونوا ماشي مستقيمين. العضلات ديالنا متشنجين، فافيك لو طون كيعطيونا دي انفلاماسيون في العنق ديالنا، دي دولور ما نقولكش فريمون. الوغ فريمون غير هاد النقط اللي عطيتك راه كتبان لك الخطوره ديال هذه الوضعيه هذه على الصحه ديالنا وعلى لا ريسبيراسيون ديالنا وعلى العنق ديالنا. حتى هذه كلشي كيدير، انا من الناس اللي كنديرها اصلا. لا سي اون بوزيسيون فريمون ا شونجي، يعني ا نو با ديسكوتي. انا غنعطي كلكو زاستيس للناس. مثلا كنديرها باش غير نلقى على ما يقبطني الناس، من بعد ما كنعرفش راسي كيفاش نعس. شي الناس كيقبطك ملي كتكوني في بوزيسيون اللي لو كور ديالك مرتاح فيها. هذه بوزيسيون اللي ما مرتاحش فيها لو كور من جميع الجوانب، داكوغ. الوغ الظهر حتى هو ملي كنعسوا على كرشنا فالظهر ديك لا لوردوز، حيت الظهر لو با ديال الظهر تيكون مقوس فيغ الكرش، فملي كنعسوا على كرشنا ديك التقويصه كتزيد تحفر، داكوغ، كتعطينا الام من بعد بيان سور. انا غنعطيك كلكو زاستيس بالنسبه للناس اللي كينعسوا على كرشهم كيفاش يصلحوا شي وضعيه، واخا كتبقى وضعيه اللي غير منصوح بها. هي غير منصوح بها، غير غنديروا خاطر الناس اللي كينعسوا عليها باش على ما نبدلوها، على ما تمشي الوضعيه الاصح اللي هي على الجنب ثم على الظهر. ناخذوا الشرقي من واتزم. صباح النور. صباح الخير. صباح النور، تفضل سيدي. شوف اختي، دابا انا ندير واحد العمليه على الظهر ديال الحديد. مده دابا ديال تقريبا 3 سنين. ودابا وليت نخدم شويه. نعم اشنو؟ المهم كنتحرك شويه، كنخدم شويه، المهم الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله مزيان. ولكن نقول لك شنو هما الحوايج اللي غندير في النعاس ديال الظهر كيفاش. نعم، بالنسبه لك انك انت داير عمليه على ظهرك هذه 3 سنين، شنو الوضعيه اللي تناسبك في النوم ديالك؟ واضح واضح سي الشرقي. اول شيء عواشرك مبروكه ايضا، شكرا لك على التواصل. مشكورين كل المستمعين والمستمعات يقدروا يتواصلوا معنا دائما على 0522 36 10 36 او 36 05 36. دونك الناس اللي كينعسوا على الكرش ديالهم وانها واخا انها وضعيه غير صحيه، لانها كتخلينا ما كتنفسوش مزيان، العنق ديالنا ما كيكونش مرتاح، كنوضوا الظهر كلشي اللي بغيتي، هادشي اللي بغيتي كله راه كيكون، ما نكذبوش على بعض. دابا شنو هي لي زاستيس اللي تقدر انها تصلح
على ما نبدلوا هاد الناس ما غتصلحش مي غير بون غتنقص شويه ديال التصوير على ما نبدلوها على ما نبدلوها اكزاكتومون. الوغ فاول حاجه لولي خصو يكون تا هو كما قلنا فيرم و ميموار دو فورم، يعني انه كيبقى ادابتي الوضعيه ديالك. الوغ نديرو مخده مسطحه كتكون خاصه بانك تنعس على كرشك، اولا من الافضل ما نديروش مخده. نعم داكوغ، لان باش ما نزيدوش نهزوا الرقبه الفوق ونزيدوا في التشنجات عليها، لا على كرشنا من الافضل الا كانت عندنا مخده مسطحه ديك اللي كتكون رقيقه وواسعه، اولا من الافضل ما نديروش مخده مزيان. داكوغ، هذه اول حاجه. ثاني حاجه نبدلوا لا بوزيسيون ديال العنق ديالنا كل مره، ما نبقاوش غير في جهه واحده، كل مره ندوروا عنقنا للجهه هذا، واخا هذا الشيء ما كي اليمينيش المشكل الكبير اللي تيوقع لنا في العنق ديالنا بهذه لا بوزيسيون. ثالث حاجه الناس بحال بزاف الناس كينعسوا على كرشهم كيتنيو واحد الجهه، سي با بيان لان هادشي تيزيد في لي طونسيون على الظهر ديالنا. تنتنيو ركبه وحده وورك واحد وكنخليو الاخر مسرح، لا من الافضل لا نديروا واحد نشونجيهم لا ندير واحد المخده صغيره تحت البطن ديالنا وتكون حتى تحت الورك ديالنا باش تتنقص علينا شويه من داك لي طونسيون في لو با دو طو. ممتاز. تهز لينا شويه داك الكرش ديالنا باش ما تبقاش لا لوغدوز في اسفل الظهر ديالنا ويعطينا الم. داكوغ، دونك كما قلت من الافضل بلاش مخده، ما نتنيوش جهه، لا بوزيسيون ديال العنق كل مره نبدلوها البلاصه، نديرو مخده تحت الورك ديالنا. يدينا نردوا البال اننا ملي نكون ناعسين ما نخشيوش يدينا تحت المخده وتحت راسنا، لان هادشي عاوتاني مع الوقت تعطينا الم في الكتفين. الوغ نحاولوا نطلقوا يدينا ولا نديروهم حتى هما على ان بوتي كوسان اللي يبقاو محطوطين، ولكن توجور مع الوجه ديالنا، ما يكونوش عالين باش ما يعطيناش الم هادشي في الكتفين. فهذه كتبقى دي زاستوس اللي يمكننا شويه نقصوا من المشاكل، فريمون با فريمون، ولكن الوضعيه اللي كتبقى خصها تبدل ضروري لانه وضعيه غير صحيه نهائيا. دونك على ما نبدلوها نديروا هاد لي زاسوس بعد على الاقل نصلحوا ما يمكن. جميله كتدافعي على هاد الوضعيه. نصلحوا لان حنا قلنا الوضعيه ديالنا ولف من البدايه، اتفقنا انا وياك على انها ولف. دونك باش الانسان انه يجي من ما بين الليله والصباح انه يغير ربما كتكون اصعب، فنديروا بعد هاد لي زاستوس هادو على ما نحاولوا اننا فريمون نغيروا في السلامه الصحه ديالنا هذه. يعني حنا اليوم علاش هضرنا الموضوع لان فريمون موضوع كيهمنا جميعا، وكل واحد فينا عنده كنقولوا حنا كل واحد والنومه ديالو او النعاسه ديالو بشكل. حنا كنقولوا راه النعاس خو الموت، يعني الانسان ما كيعقلش شنو كيفاش نعس، ولكن على الاقل البديه والوضعيه تكون سليمه وتكون صحيه، على خاطر ان التنفس ديالنا يكون مزيان، عظامنا يكونوا مزيانين، العنق ديالنا الفقرات ديالنا نحافظوا على صحتنا اكبر وقت ممكن. دونك سال هنا مزيان. غنشوفوا كاينه وضعيه اخرى، كاينه واحد الوضعيه اخرى اللي بلوز ادابتي باغ لي فام، يعني العائلات هما اللي كيديروها بزاف. هي الوضعيه كتسمى وضعيه الجنين على الجنب، هي كتكون على جنب وضعيه الجنين. فهذه حتى هي وضعيه غير منصوح بها. علاش؟ لان نوصفوها هي اللي بحال الجنين، بحال كيكون جنين بزاف، فوالا كنجمعوا رجلينا كنطلعوا تقريبا حتى عند الصدر ديالنا ويدينا حتى هما متنين بحال الجنين ملي تيكون في البطن ديال الام ديالو، كتسمى وضعيه الجنين. فهي كتبقى حتى هي وضعيه اللي ما مزياناش لاننا كلنا متنيين. ف بيان سور هادشي غيعطينا دي طونسيون في العضلات وفي المفاصل. لا كاج توغاسيك القفص الصدري حتى هو مزير مجموع الى اغوندي، دونك بيان سور لا ريسبيراسيون ما كتكونش مزيانه. فهذه حتى هي وضعيه اللي بيان سور الانسان خصو يبدلها ماشي مزيانه، ولكن اهم حاجه فيها هي المخده اللي خصها حتى هي تكون معمره ديك المنطقه ديال العنق وتكون هازه الراس باش يكون اليني مع العمود الفقري ديالنا، ونديروا مخده بين الركبتين ديالنا، ونحاولوا نسرحوا رجل ونجمعوا رجل، ما نسرحوهمش بجوج. مازال نرجعوا باش نجاوب على اسئله تلقينا، وكذلك ناخذوا نصائح عامه بالنسبه للوضعيه ديالنا وكيفاش نغيروها. كذلك هادشي كامل رفقتك سعاد الهاشمي اللي انت متخصصه في الترويض الطبي والفيزيائي. هادشي كامل بعد ما غنسمعوا حاتم معمور اخر مره على شاده. خليكم معنا ما تمشيو فين. اذا بقى معنا سعاد هاشمي اللي انت متخصصه في الترويض الطبي والفيزيائي، دائما بصحتك اهم على شاده من خلال شاده الاسره. نمشيو للسؤال ديال كنزه من مدينه الدار البيضاء اللي تكلمت على بنات الصغار، قالت لك السن ديال 17 سنه وغيره اللي كينعسوا على البطن ديالهم. سمعت واحد المعلومه انهم كيكونوا اكثر عرضه للسرطان ديال الثدي. واش كاين علاقه؟ هو النوم على البطن كيبقى كيف ما قلت لك غير صالح في الصحه في جميع الحالات، مي علاقه بهذا الموضوع ما كنظنش زعما كاين واحد المدى قريب عليه، مي كيبقى النوم على البطن خصو يتبدل، وضعيه غير صحيحه. خصوصا بالنسبه لهاك البنات 17 عام يعني في النمو، في اطار النمو، بالنسبه مثلا الظهر ديالهم سي با بيان، بالنسبه للعضله الفقرات ديال الظهر وبالنسبه للرقبه النوم على البطن غيعطيهم بحال فوالا تشوهات في المنطقه ديال يعني منطقه في فتره النمو ديالهم على مستوى هذا على مستوى الظهر ديالهم. اكزاكتوم. نعم. نعيمه من الدار البيضاء اللي قالت لك انها ما كتنعش مزيان، يعني كنقولوا حنا الناس اللي نعسهم خفيف
واش فعلا كاين الناس اللي نعاسهم خفيف او الوضعيه اللي كتكون غير صحيه، فبالتالي الا سمعوا اقل ما هو شيء كيفيقوا بكري. تكلمت كذلك ان ملي كتنعس في الارض كتكون مرتاحه، ما خاصش ينعس على حدها حتى شي حد، يعني خاص يكون كلشي بعيد. هنا واش فعلا كاين شي واحد اللي كنقولوا حنا نعسوا خفيف؟ كاين بيان سور. كتبقى الوضعيه عندها واحد التاثير مهم باش يكون تنعس مزيان، لان النعاس مزيان هو انك تدخل في النعاس، ما تكونش كتفيق دغيا. فبيان سور خصها تصلح الوضعيه بكاع دوك النقط اللي كتنعس على جنبها. اليمين راه مزيان، انا قلت الجنب اليمين تا هو مزيان، اليسار غير بالنسبه للناس اللي عندهم لاسيديتي عندها المشاكل في القلب، دونك ما كتنعسش على لازم تنعس على اليمين ديالها، غير تقاد داكشي اللي قلت لها المخده تكون مزيانه. كتنعس على الارض الا كنت ترتاح، واخا كتبقى الارض شويه قاصحه، صافي الا كانت كتفرش شي حوايج اللي كيرطبوا ليها شويه لا بوزيسيون، لان الا نعسات على الارض ديريكتومون قاصحه بالنسبه غيعطيها الم في المفاصل وفي العضلات من بعد. وتقاد كيف ما قلت الوضعيه ديالها ان دير مخده مزيانه، ان كما قلت دير مخده ما بين الركبتين ديالها باش تنعس مزيان. فإلا قادات هاد لي بوزيسيون تقدر ما تبقاش تفيق دغيا، تنعس مزيان. ممتاز. دونك سعيده من الدار البيضاء اللي قالت لك انها يعني كتبغي تنعس، ولكن دائما كيكون عندها داك بحال التثقال في الرجل ديالها، تثقل في الرجل ديالها. فهذا ما عندوش فريمون الرجل ديالها لا بوزيسيون ديالها خصها تكون مزيانه باش تنعس. فهذه يقدر يكون عندها مشاكل صحيه اخرى اللي كتعطيها هذه المشكل. مشات لي دونك كدير الزيف اللي كدير الزيف على راسها، وكذلك قالت لك على التقاشر. عاد فكرت التقاشر هذه فعلا كنسمع بزاف ناس كيقول ما خاصناش نعسوا بالتقاشر. سي فغي سورتو اللي كانوا مزيرين باش ما كيزيروش لينا لا سيركولاسيون. داكوغ التقاشر من الافضل من نعسوا بلا بهم، لان باش ما كيزيروش لا سيركولاسيون، تكون اون بون سيركولاسيون في لي زيكستريميتي، لان الرجلين هما لان لا سيركولاسيون باش كتوصل ليهم هما اخر حاجه، هما اصعب حاجه. فمن الاحسن ما يكونوش مزيرين بالتقاشر بس لا سيركولاسيون تكون مزيانه. نعم. الزيف الوغ الزيف تيبقى اي حاجه ما تزير، ملي كنبغيو نعسو ما نلبسوش شي حاجه مزيره علينا في لو كور ديالنا كامل، حتى لي سوفيتمون من الافضل باش لو كور يكون مرتاح في النعسه ولا سيركولاسيون تكون مزيانه. نفس الشيء بالنسبه للزيف، الا عندها ولف انها كديرو ما عندها حتى شي مشكل في يعني ان حتى فغي التنفس حتى الجلده ديال الراس ديالها من الاحسن ما ديروش. ولكن انت الا كانت مولفه غير ما تزيروش مثلا بزاف، ودير شي زيف اللي رقيق باش يكون كينفس فوالا كينفس الراس ديالها. الشرقي اللي من واتزم اللي تكلم على انه عمل عمليه على الظهر ديالو هذه المده ديال 3 سنوات دار الحديد، تكلم كيفاش يمكن له شنو الوضعيه المريحه بالنسبه ليه. بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل الظهر فينعسوا سواء على جنبهم سواء على ظهرهم. حنا في الاول كنقولوا لهم نعسوا على شي حاجه قاصحه شي شويه، كيف ما تنقول اللي ماطلا كي فيرم ماشي ديك القصوحيه اللي كضر. داكوغ لانها في اون بوزيسيون بهذا الشيء كله، بهذه النصائح كلها اللي عطيت سواء على الجنب ولا على الظهر. دونك لي دو فوالا دابا ابخي 3 ans كيمكن له ينعس حتى على جنبه، ولا كان كيرتاح على جنبه كيف ما قلتي. قاد ديك المسائل الاخرى اللي نطقت انها المخده تكون معمره، وان تكون واحد المخده ايضا تحت ما بين الركبتين الا كان على جنبه، ولا على ظهره يدير مخده تحت ضروري الركبتين ديالو، لان في الحاله ديالو ما ينعش على ظهره رجلو مسرحين، كيبقى الظهر ما مرتاحش. ضروري يدير مخده تحت الركبتين او ينعس على جنبه من الافضل. ممتاز. دونك هكذا شفنا كاع الوضعيات المناسبه، وشفنا شكون هي الاصح وشكون هي الاكثر ضررا، اللي هي الوضعيه قلتي ديال البطن والوضعيه ديال الجنين. فنحاولوا اننا فريمون نادابتو نفوسنا على الوضعيه سواء نجلب اليمين او اليسار على حسب حتى شنو عندنا في الصحه ديالنا، او الوضعيه على الظهر. مشكوره بزاف سعاد هاشمي اللي انت متخصصه في الترويض الطبي والفيزيائي، كل مره المواضيع معك كتكون شيقه جدا. مشكوره على الحضور الله يخطيك. اذا مازال نرجعوا لكل المستمعين والمستمعات اللي كيسمعونا، ولكن غنمشيو نسمعوا حميد السرغيني عيطه حوزيه على شاده. خليكم معنا ما تمشيو فينا.